السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة حابب أتكلم في تفاصيل مباراة الأهلي والحرس وليلة تتويج الأهلي بالدوري. وموضوع إمام اللي من امبارح. الموضوع عامل يا جماعة حرقان وصداع لفئة كده من جماهير البيض. المهم، نتكلم دلوقتي على مباراة الأهلي والحرس اللي هي يعتبر كانت مباراة أقل من المتوسط للأهلي وفيها كام فرص ضايعة. المباراة دي كانت تخلص يعتبر ستة. ده غير اللي احنا يعني الهدف يعتبر مسجلوه في نفسنا في صباح الفل يعني. آه، يعني المباراة بدأت برتم هادي خالص. الأهلي ماسك زمام الأمور في نص الملعب. وبعدين أول خطورة في الدقيقة الخامسة حقيقي الأهلي انفراد لبيرستاو. طبعا يضيعه كالعادة، يعني بيرستاو يعني آخر فترة بيضيع انفرادات غريبة أقسم بالله يعني. وبعدين الأهلي فضل مكمل في الضغط. بعدها بربع ساعة أول جملة جميلة جدا، محمد شريف سحب اتنين مدافع معاه، لعب الكرة الكهرباء. كهربا عمل عرضية ممتازة لتاو لما حطت الكرة فوق المرمى، يعني ركنة زي الزفت. بعدين بقى فرص ومحاولات وتسديدات ويعني بس كلها يعني تسديدة من كهربا جت اللي هي في رجل الحارس، يعني ركنة هي تسديدة قوية كل حاجة، بس ركنة يعني في النص لا في زاوية ولا اللي هي يعني في مكان اللي هو ايه تبقى صعبة على الحارس. بعدين تيجي كورة حسين يقوم لعبها لبيرستاو. بيرستاو يقوم ساندها للكهربا اللي بيلف في جسمه كده باستعجال، قام حاطط لك الكورة في السماء. الكورة سهلة يا اسطى أقسم بالله، أنت يعني في 6 ياردة، أنت لو بصيت كده ولعبتها تحت كده جول خلاص، ليه الاستعجال يعني؟ وبعدين نزل بدأنا الشوط التاني. برضو فضل الأداء سلبي وهجمات وضغط من الأهلي لحد الدقيقة 65. ابتدينا اللي هي تسديدات من مروان، بعدها تسديدة من حسين، لحد ما جت الدقيقة 70 مراوغة كده من حسين في وسط الزحمة. الكرة خبطت فيه، تروح لكهربا اللي يقوم راكنها ركنة كويسة جدا. الهدف الأول للنادي الأهلي. بعدها الأهلي بطأ الريتم، أنت كنت المفروض بعد الجون ده تجيب التاني بقى وتريح نفسك. لا ازاي بقى، لازم بقى نسيب الحرس يتعادل. من هجمة للحرس تتلعب عرضية كريم فؤاد بالغلط يعني يسجلها عادي يا اسطى ولا يهمك، يعني ياما لعيبة كتير عظماء سجلوا يعني في مرمى. بعدها الأهلي جات له كم فرص ضيعها. وحابب بس الحكم المحنك اللي جاي يعني سايب البيلين بتاع كهربا وجاي ماسك في اللي هو الجون، يقول لك لمسة يد ولا لا، هي لمسة يد صحيح. بس احنا لينا بيلين يا اسطى، ده الواد ماسك كهربا من دراعه كده يخلعه له، يعني صباح الفل. تنتهي المباراة والاحتفالية ويتوج الأهلي بدرع الدوري. نيجي بقى لموضوعنا اللي أنا حابب أتكلم فيه. موضوع إمام يعني امبارح أو البرومو بتاع تقديم إمام متخطي يعني البرومو بتاع ميسي، اللي هو يعني برومو ميسي جاب في 3 أيام حوالي 2 مليون فاصل 8 فيو. برومو إمام في خلال يعتبر في خلال خلال 9 ساعات كان جايب 800 ألف وحاجة، ودلوقتي يعتبر معدي 3 مليون ونص كمان. يعني احنا يا جماعة يا جمهور الأهلي في أي حاجة وفي لأي لعيب بيبقى سند فعلا وظهر حقيقي. نيجي بقى اللي بيتكلموا على الكرامة والمبادئ. أولا أنت عمرك ما تطبق مبادئ على لعيب كان بره النادي، هتطبقها لما اللعيب ده يجي عندك. هينضبط بالمبادئ اللي عندك، وهينضبط بالاخلاق بتاعت ناديك، وهينضبط بكل حاجه يعني تبع ناديك عامه. يعني انت عندك ابسط مثال، كهربا ما كان عندكم كان بيتف عليكم، كان بيهينكم حرفيا، اما جه عندنا اتعلم النظام يعني يعتبر ايه يعني اتظبط بقيم الاهلي ومبادئ الاهلي. عرفت القيم والمبادئ، عرفت يأهله لك. عندك ياسر ابراهيم قبل ما يجي الاهلي كان ليه فيديو زمان كان بيقول لك الاهلي بيكسب بالحكام وكده، لما جه عرف الحقيقه وعرف الواقع، وعرف ان الاهلي ده مش زي ما هما بيربوهم في الزمالك على كرهه، وعرف ان الاهلي فعلا نادي مبادئ، وعرف ان الاهلي ده نادي كبير رغم اي حد وفعلا نادي مبادئ. فالسياحة اقترب يا اسطى انت اهو. وانا عارف ان الصفقة يعني هتفضل عامله لكم صداع كده في دماغكم. انا كنت من الناس اللي رفض الصفقة، بس يعني
بس هي طالما حاجة هتعكنن عليك انت كزملكاوي، دي حاجة هتفرحك، لانك انسان مريض بكره الاهلي عامة، وبتقعد تنكر وتزيف حقايق. ف والنهارده يعني امام طلع اعتذر اهو يا اسطى، اعتذر للجمهور اهو يا اسطى. ايه اتكلم على اللقطة دي، ولا انت بتحب تبيض وخلاص على اي حاجة احنا بنقولها؟ ف بإذن الله يكون إضافة قوية وكويسة للنادي الأهلي والخط وسط الأهلي. بإذن الله يكون صفقة اللي هي تعمل لك الفارق. آه، بإذن الله يا اسطى يعني تاخد معانا أفريقيا كده. حاجات عمرك ما هتلاقيها غير في النادي الأهلي، النادي رقم واحد في مصر. ومبروك التتويج بالدرع 43 لنادي القرن في مصر وفي أفريقيا. ونقفل بقى صفحة الدوري ونركز على المباراة الجاية باقي في الدوري، وبعدها ايه مباراة الكاس، ونحسم الكاس وندخل في السوبر بقى والمدعكة بتاعتنا، وبإذن الله البطولات الجاية ناخدها. السلام عليكم.